बहुत ज़्यादा मेरे ख्याल से इतने ही है जान लेना नहीं है इस तरह الرسول صلى الله عليه وسلم السلام عليك يا خاتم الأنبياء والمرسلين الصلاة والسلام عليك يا نبي الله السلام عليك يا الله سبحان الله والحمد لله سبحان الله والحمد لله الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آله وصحبه يا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. كل نفر يمشي من هنا السلام عليك يا حبيب الله. السلام عليك يا نبي الله. السلام عليك يا الله. الصلاة والسلام عليك يا نور الله. وأصحابك يا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله وعلى آلك وصحابك يا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. या अल्लाह तेरा शुक्र है